هلا شباب احنا وصلنا لعند، وصلنا على يعني تقريبا احنا وصلنا على المنطقة بدنا نزور فينا فيها، اسمها الظاهرية. هلا يعني هي فيك تقول انه شو بدي لكم، خليني اصوركم احسن، اصوركم. ان شاء الله رح تكون رحلة رائعة، حتى لو وصلنا بسلامة ما صار شيء. احنا شباب هلا راكبين على الميتور. حقلب الكاميرا. عم صور، احنا راكبين على الميتور، ما شاء الله صوته مقطع الدنيا كلها. وهلا فتنا لعند رفيقنا والجو عن جد جو يعني فيك تقول ربيعي، يعني صح بالشتوي لكن جو جدا جدا جميل. هي صوركم المنطقة بس. يلا يلا جايك جايك. هي صور هيك ها. خلاص شو بدك انت؟ عم صور. شو حاط على اليوتيوب ايه؟ يلا. ايه وهلا وصلنا عند بيت رفيقي قاعدين احنا على السطوح. والله الجو عن جد جو رائع، المناظر عن جد جميلة جدا. المناظر خليني اصوركم شوي المناظر الموجودة. هلا بدنا نفوت لعنده على الغرفة، خلينا نحط الأغراض. إن شاء الله رح يكون يوم خرافي. بس يعني ما بعرف الكاميرا شو بدها لازم عين إضاءة. لا يا زلمة بالعكس لونه رائع جدا، لونه جدا جدا رائع. هيك هيك ممتازة. الشباب يتناقشوا في موضوع البطاطا. ممتازة شيء. لك ممتازة ممتازة كويسة. طبعا قالوا البطاطا قلي ولا شوي؟ لا لا قلي اكيد اكيد قلي. انا شايفها كويسة هيك، شايفها كويسة. في بطاطا شوي. هي شيلها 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 الشيلها خلاص ما بس. ايه شباب هلا صار الساعة شي 12، ما بعرف 12 ونص، وهلا بس عم عادي عم بتسلى، بنحكي نكات، بنحكي قصص، بنحكي شوي عن دراسة، وما بعرف هلا يمكن اشتغلنا شي شغلة شوي ما شوي بطاطا ما بطاطا هيك حركات. ايه شو عندنا كمان؟ بس خلينا كمان نعملكم نظرة على المنطقة. عن جد يا شباب المنطقة جدا جدا جميلة عن جد، يعني عن جد منطقة رائعة. شوفوا هونيك العالم عم يشتغل بالأرض، في شوفوا في زريعة، في شجر، في كل شيء. جو عن جد جو ربيعي خرافي، جد جو جميل جدا جميل. إيه ليك المغسلة خان. لا قصدي السياق ما تغسلهم؟ إيه على المغسلة بس شلون مي. يلا عم نجهز، عم نجهز جهز امورنا مشان نبلش بالشغل بالشوي. هافون. خلاص يا زلمة بسم الله. ما يأثر ابو، ما يأثر، بس اذا ما لازقت احسن. بس يا ابو صعيب شو صعب شغلنا منيح. كسر هيك عواز صغار، حط بين الحصى بين بس هاي عايش بحصة حجر، بحاول شغلها. يا هذا شو بدي اشوي فوق؟ ما عم شوف الكاميرا؟ لا مو شو بدي اشوي فوق صار انت ما عليك الا انت خلاص. شخول معلق. ما شاف يا شباب عم يشتغل بال يا اخي والله ما عم بشتغل. حط اللحمة. بس شكل يعني زلمة ما بطلع مظبوط ولا شيء. عادي مربعات. هي مربعات. هي ما كل وحده مش شرشبه بدك. لا خلاص ما بنعلم. معناتها زبطات. مكان مكان. شوف فراس طلعت. لا والله بس ما اشتغل. شايفك همدان. ما اشتغل. تعال. مو بنزين. هات. ساوي انت ساوي تقول هسه كل يوم شغل منقل بشوي. انا شغل منقل شغل يمكن دايما. كيف شكل السيارة لك عم بعدهم. طلع طلع. يا عيني اولاد القصور. اقوى. سعد عنك هافوك عنك. لا يا زلمة عم تصور فيديو بتقول له عنك. يلا. ها ها. ترى هلا مسك الهواية، ها ما تفكروا يعني انه نازل شوي. شنو قصدك تبع شوي؟ قال حالك. انا بعرف انه ال YouTubers هيك دائما ما بيشوفوا. ما بشوف. بياكلوا chicken nugget بس. شو قصدك؟ مصاري دولارات. لانه ال YouTubers ما فاضيين لهالقصص يعني. هيك رأيك يعني؟ فيديو بياخذوا عليه 10 دولارات. شايف وين شو؟ نحن هلا بدنا نجهز حالنا مشان نروح ناكل هيك حتى من كثر ما الضوء، كثر ما الشمس، والله العظيم تحس الدنيا صيف يا زلمة. هلا الشباب ان شاء الله في صار وقت اكل، خلينا ناخذ صورة. مملة يا زلمة. هو حذف. اي والله. ايه صرت بصورة. ايوه يا شباب، كنا بدنا ننزل لكن رفينا اصر انه نضل ننام عنده اليوم بالليل، فان شاء الله رح نحاول كمان نصور بالليل. ما بعرف اذا يعني عشان ما يكون الفيديو طويل يعني خارج الضوء. ايه تمام هيك. ايه فراح نحاول ان شاء الله نصور اليوم بالليل، ما بعرف شو الوضع. هلا كنا برا قاعدين عم نتسلى ونحكي قصص بدنا نشوف افلام وما بعرف، نشوف شو بصير معنا. انا ما بخرج عشان بخبى. نشوف هلا مع الشباب، نشوف نشوف شو بصير معنا. الله يستر ما يكون بخوف كثير. يا شباب هلا شي الساعة 8 الصبح، خلينا خلصنا وصرنا على فيلمين والله انبسطنا كثير. وش شفنا الفيلم؟ ها؟ وش شفنا الفيلم؟ فيلمين شفنا Ouija The Origin of Evil وال seven H شو اسمه و Hacksaw Ridge. ما حفظت بس ما شفته. شفنا هذا Ouija و Hacksaw Ridge، والله افلام جدا. الويجا ما حلو بس Hacksaw. لا يا زلمة عم امزح معك يا زلمة، شو بس تعرف. لا والله ما عندي ما عندي ما مفكرين باكل سلطة على الفطور، لا يا شباب باكل اكل عادي على الفطور. فلا لا اي عم بحكي مع المتابعين، المتابعين ما بحكي مع حالي. ايوه. ايه هلا يا شباب بس نصير على الطريق نرجع. ان شاء الله. هلا نحن يا شباب راجعين على بيتنا، وكان والله كانت عن جد كانت رحله كثير حلوة، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. طبعا على الطريق كمان حنصور شوي كمان نشوف شوف عندنا الطريق الجو عن جد يا شباب، طبيعة وخضار وشيء عن جد رائع. خلينا نصور لكم. شوف من كثر ما ينام ما بصور الخلفية، بصور الأمامية. شو نسوي؟ طلعت على طلعت على القناة. صارت لك لسه من.